السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الشعب الجزائري العظيم، علموا أبناءكم أن الجزائر لم تكن يوما ضعيفة. علموهم أن ملوك أوروبا ركبوا البحر فقط حينما هدأ الأسطول الجزائري، وأن فرنسا بنفسها كانت تدفع الجزية تحت أقدامنا. اليوم سنعود معا إلى سنة 41 و500 وألف، حين قرر إمبراطور أوروبا ملك إسبانيا وألمانيا أن يركع الجزائر، لكنه هو من ركع وركع التاريخ معه. هو الإمبراطور شارلوكان أو شار الخامس، ملك إسبانيا وإمبراطور إمبراطورية جرمانيا المقدسة. كان يتحكم بنصف أوروبا وأمريكا الجنوبية، وكان يلقب بسيد العالم المسيحي. أرسل أساطيله لتسقط تونس ثم طرابلس، فظن أن الجزائر ستكون لقمة سائغة. جهز حملة صليبية بحرية ضخمة ضد الجزائر سنة 41 و500 وألف، بتعاون مع الكنيسة الكبرى وإمبراطورية رومانيا ومملكة إسبانيا وإمارة نابولي وحتى فرسان مالطا. قال: سنسحق الجزائر في يومين، وكان يومه أسود على أرض الجزائر. الجزائر في ذلك الزمن كانت أقوى قوى البحرية في المتوسط، يحكمها القائد حسن آغا، أحد أتباع خير الدين بربروس. الجزائر كان شعبها موحد، رجال، قبائل ومجاهدين، فتحركوا فورا للدفاع عن الجزائر. الجزائر لم تكن دولة خائفة، بل كانت تترصد الأعداء وتدعوهم للمواجهة. وصل شارلوكان إلى سواحل الجزائر وجمع جيشا من أكثر من 30,000 جندي و500 سفينة حربية من كل أوروبا، وكان هدفه احتلال الجزائر، خلع بربروس وإجلال المسلمين. وبدأ التحرك نحو عاصمة الجزائر. هبت عاصفة مدوية دمرت السفن، إنها محروسة يا سادة. قوات بربروس استغلت الفوضى وهاجمت المهاجمين الذين فقدوا التنظيم، والشعب الجزائري نهض عن بكرة أبيه من المجاهدين، الشيوخ، النساء، حتى الأطفال، لحماية المدينة. وبينما كان مدافعهم تغرق في الطين، كانت رماحنا تشق صدور الغزاة. هزم شارلوكان شر هزيمة، خسر أكثر من 20,000 جندي ومئات الغرقى وآلاف الأسرى. الأسطول تحطم والنار التهمت الذخائر، إنها المحروسة بالله. شارلوكان هرب نفسه في زورق صغير، يائسا متخوفا مهزوما مدلولا من شدة بأس أجدادنا. فر إلى عنابة ثم إلى تونس، ترك وراءه أسلحة، مدافع، كنوز وخطة احتلال كاملة، ثم تنازل عن تاج الملوك. من يظن أن الجزائر لقمة سائغة، هنا نحيا أعزاء أو نموت شهداء. هكذا كتب التاريخ. الإمبراطور الذي أراد أن يحتل الجزائر عاد كالكلب يلهث، مطرود من سواحلها. سكان العاصمة الجزائرية كانوا الأكثر تعليما في المتوسط، يقرؤون ويكتبون ويتحدثون عدة لغات: العربية، الأمازيغية، الإسبانية والفرنسية والإيطالية وغيرها. الجزائر كانت قوة بحرية تفرض الضرائب على السفن الأوروبية العابرة، تغزو الموانئ المسيحية وتجلب الأسرى. كانت تمتلك ترسانة ضخمة في مرسى كبير وبجاية. الجزائر لم تكن مستعمرة، بل كانت إمبراطورية بحرية مرهوبة الجانب، كانت تحكم المتوسط من تونس إلى موانئ الأندلس. بعد هزيمة شارلوكان قررت فرنسا أن تجرب حظها، لكنها فشلت مرارا. من سنة 65 و600 وألف إلى سنة 88 و600 وألف هاجمت الجزائر مارسيليا وتولون وأحرقت السفن الفرنسية. تم أسر جنرالات وجنود فرنسيين وصيروا عبيدا في شوارع القصبة. حتى هناك جزائري قرر أن يستعبد جنرالا فرنسي خريفين كاملين. وفي إحدى الهجمات تم أسر سفينة لاغويال ورفع عليها علم الجزائر. فرنسا اضطرت لدفع الجزية للجزائر سنويا كي لا تغرق أساطيلها. وشهد شاهد من أهلها ومن مذكرات القبطان الفرنسي قائلا: كنا إذا سمعنا أن سفينة جزائرية تقترب
رفعنا الراية البيضاء فورا، لأن الجزائر لا ترحم. في وقت كانت أوروبا تقتل العلماء وتحرف الكتاب، كانت الجزائر تصنع أمجادها وتربي أبنائها على المجد. نحن أحفاد أولئك الذين أرعبوا البحر وأذلوا كبرياءهم وجعلوا ملوك أوروبا يركعون صاغرين. فرسالتي إلى الجيل الجديد: يا أبناء الجزائر، هذه ليست أسطورة بل تاريخكم الحقيقي. لا تستهينوا بوطن هزم إمبراطوريات وقاد رجالا من أرضكم حضارات كبرى. تعلموا من بربروس كيف تكون العزة، ومن الجزائر كيف تكون السيادة. هذه بلد المجد، بلاد لا تقهر. فعلموا أبناءكم من هي الجزائر، واحفروا في قلوبهم المجد كما حفر أجدادنا في الرمال والبحر والسيف. دمت لنا فخرا يا جزائر. الأحباب، ما تنساوش تبارطاجيو الحلقة ماكسيموم، خلوا الناس تعرف، خلوا الناس تعرف تاريخ الجزائر، خلوا أولادكم يتعلموا المجد، يتعلموا واش يعني لنا هذا البلد. علموهم، ما تخلوش وقت آخرين يعلموهم أكاذيب.